هدى هدى. شو شرفك هبه، شو قليله؟ ما شفتيني كيف مهجوقه؟ اتركي لي شوي هول من ايدك، زحي لي شوي هول الاغراض لتحسي فيي. ما عم اقول لك عندي ايدان. اتركي من ايدك. الاغراض حقهم بلاوي. تركزي معي. شو شايفه هيدا الشكل؟ Triangle. Triangle. بدك تحركي حركتين ليصيروا أربع شو؟ مثلث. يلا. هلا ذكاكي. Nope. طيب okay فهمنا. لحظة. اجا اليوم والله 100 شغلة فوق راسي. يلا ما حتتحججي. طيب شي كمان بده يطلع لك كمان. بس هي صراحة كنت طارد عليكي يعني هدايا، هدايا قيمة، ليش انت هيك ببلاش عم تعملي لي نسكافيه؟ بعمل لك نسكافيه. شايفة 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 شو انها انسانة متواضعة. غشاش بسام انت وهدى. يا هبه هلا ماني فاضي والله ما شايفة. يلا ما تتحججي بالشغل. ما مركزة معك. ايه يا هبه بشرفك هلا ما الخميس عنا event. يلا يلا الجمعة الخميس عنا نركب. يلا الخميس تحضير. حاج تتحجج انت وياها. لانه مبين شيء يعني عن جد انه شو هذا؟ ايه حركتين. أول حركة حنعمل هيك. Okay. تاني حركة حنعمل هيك. شو هون؟ شو هون؟ Four triangles. شو هذا؟ وين هيدا شو اسمه؟ هلا هيدا مثلث، هذا الثاني مثلث، هذا مشروع مثلث. Four. هذا بعد ما صار مثلث. كيف بتقوليها هاي؟ Number four. Four triangles. جماعة ال comments please please احكموا، قال هي لو كانت مركزة كانت عرفتها. هي لو جوزها ما بحذرها اياهم وما بتعرفهم بالبيت بتجي بتقول لا معقول بس لا بس لاني لحظة حعيد معقول بس ما حعيد، ما حعيد وبدي انزلها مثل ما هي.